قبل ما نبدأ رحلتنا في عالم الفيلم ده وملخصه، خلونا كده نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في الكومنتات، ونورونا بلايك حلو زي قلوبكم الطيبة. شوف يا صاحبي، الحكاية بتبدأ بعربية صغننة اسمها هاربي. العربية دي كانت بتتسابق بس عمرها ما كسبت سباق، عشان كده صاحبها طهق منها وباعها لواحد بتاع عربيات خردة. بس الغريبة بقى إن هاربي دي مش أي عربية، دي بتمشي لوحدها وليها مشاعر زي البشر. ولما صاحبها باعها قامت انتقمت منه وملت لها وشوش الناس دخان. يا ساتر، ده صاحبنا اتحلف عليها وحب يربطها في عمود، راحت شدته في الأرض وكملت عليه. المهم بعدها بنشوف حفلة تخرج في الجامعة، وفي بنت اسمها ماكيجي لسه متخرجة وخدت شهادتها، وهي راجعة هي وباباها قابلت صاحبتها اللي جت بعربية فخمة قوي، وقالت لها إن أهلها جابوها لها هدية التخرج. ماكيجي غارت بس حاولت ما تبانش قدام باباها. بعدها هي وباباها راحوا حلبة السباق عشان يتفرجوا على أخوها راي اللي دايما بيخسر، وهو بقى ما يرضاش يعترف، فبقى يكذب ويقول إن العربية هي اللي تعبانة وهو في الأصل جبان. بعدين أبو ماكيجي عللها شهادها وقال لها بكرة هجيب لك هدية وتختاريها بنفسك. وتاني يوم وداها عند واحد بيشتري العربيات القديمة وقال لها اختاري عربية على قد فلوسنا. ماكيجي فضلت تدور، وهاربي لما شافتها بتدور بدأت تعمل أصوات وتتحرك لوحدها، يمكن ماكيجي تختارها. بس ماكيجي ما اهتمتش بيها وجت الرافعة عشان تاخد هاربي ويكسروها. ماكيجي راحت لأبوها وقالت له إن مفيش ولا عربية عجبتها. أبوها وراها عربية تانية وقال لها شوفي دي نضيفة وهتنفعك، وبدأ يحاول يقنعها تاخدها. في نفس اللحظة رافعة كانت شايلة هاربي، بس هاربي فضلت تتحرك لحد ما وقعت على العربية اللي أبو ماكيجي كان عاوز يبيعها لماكيجي. صاحبنا اتعصب ونشي. ماكيجي قررت تشتري هاربي وفعلا اشترتها، ولما ركبتها لقت رسالة بتقول من فضلك اعتني بيه. وأول ما دورت العربية قامت زخت لوحدها. ماكيجي اتصدمت وما فهمتش حاجة لما شافت هاربي ماشية لوحدها. كيفن اتصدم لما شاف ماكيجي جاية بالسرعة دي، ومن كتر الخضة وقع. وعرفنا هنا ان كيفن وماكيجي اصحاب. كيفن قال لها ايه العربية دي ومنين جبتيها؟ ماكيجي قالت له لسه شارياها بس هرجعها لصاحبها عشان عايزة تصليحات كتير. كيفن قال لها ما تراجعيهاش، انا هصلحها لك، يلا ناخد بيها لفة ونشوف ايه اللي بايظ فيها. ماكيجي وافقت وطلعوا ياخدوا لفة. وهم ماشيين هاربي بدأت تجري وتخيط في الحديد. ماكيجي وقفتها بالعافية. كيفن اتصدم وقال لها انت سواقة محترفة قوي، عمري ما شفت حد بيسوق زيك. ماكي دي قالت له انا ما كنتش بسوق، دي هاربي اللي كانت بتتحرك لوحدها. وكملوا طريقهم لمكان بيتجمع فيه العربيات. كيفن قال لماكيجي كنت هتدخلي في الناس. ماكي هي قالت له انا مش بتحكم في العربية، هي لوحدها. كيفن مصدقهاش. راحوا يشوفوا عربيات السباق، وفي نفس الوقت وصل بطل السباقات اللي اسمه جاك. الناس اتلمت حواليه عشان مشهور وبيكسب دايما. جاك قال لهم أنا بتحدى أي حد عنده عربية قوية يتسابق معايا، ومعجبينه طلبوا منه يوقع لهم. ماكيجي ضايقت وقررت تاخد تزلج وتمشي وتسيب هاربي واقفة هناك، بس هاربي فضلت تجري وتعبر عن غضبها. ماكيجي راحت عشان تسكتها من الموتور، بس هاربي ملت لها هدومها زيت. رجعت لكيفن وقالت له هو ده اللي كان ناقصني. كيفن قال لها أنا لمحتلك طقم سباق ورا، غيري هدومك والبسيها. وفعلا ماكيجي لبست طقم السباق والخوذة، ولما خرجت من عربية قابلت جاك اللي وقع لها على الخوذة وبدأ يتريق على عربيتها هاربي إنها قديمة ومتبهدلة. ماكيجي ضايقت، وأول ما دورت عربيتها هاربي دخلت في عربية جاك وبدأت تبوظ فيها. كيفن وماكيجي اتصدموا. كيفن قال لها إيه اللي عملتيه ده؟ عشان افتكر إن ماكيجي هي اللي عملت كده بالعاني. الناس شافوا اللي حصل وهم كمان افتكروا إن ماكيجي اتحدت جاك، وبدأوا يطلبوا من جاك إنه يتسابق معاها. جاك وافق. ماكيجي لسه هتنزل لقيت هاربي كفلت عليها الباب، فما بقاش عندها حل غير إنها تدخل السباق. هاربي اتحركت لوحدها واستعدت للسباق، وأول ما يدوا إشارة الانطلاق جاك طلع وجري سبقها. بس هاربي قدرت تسبق عربية جاك بسهولة، وأول ما فرملت الناس اتلموا حواليها من كتر الصدمة. ما صدقش إن عربية خردة سبقته، وضايق قدام معجبينه والصحافة. بعدين ماكيجي رجعت هي وكيفن للجراج. كيفن قالها أنا مش مصدق إنك بطلة وقدرتي تكسبي جاك اللي كل الناس بتخاف منه في السباق. وزاد قالها لازم ترجعي تتسابقي في الحلبات. ماكيجي قالت له أنا هفكر في الموضوع، وروحت على البيت. وأول ما دخلت لقت باباها، وفي نفس اللحظة دخلت صاحبة باباها وجايبة تسجيل للسباق اللي عمله جاك وماكيجي. أبو ماكيجي أول ما شاف السباق بايق وخرج بره، وهي طلعت وراه وقال لها مش وعدتيني إنك عمرك ما هتتسابقي تاني؟
أنا عارف إن كيفن هو اللي شجعك، ودي آخر مرة أسمع إنك شاركتي في سباق. ماكيجي كانت هتقول له الحقيقة عن هاربي، بس رجعت في كلامها وقالت له أنا اللي مكنتش بسوق العربية، ده صاحب كيفن اللي خد العربية مني واتسابق مع جاك، وعدت عليه عشان بيثق فيها. بعدها راحت لكيفن في الكراج. كيفن قال لها أنا عرفت المشاكل اللي في عربيتك وهصلحها لك، وزاد قالها العربية لسه كويسة ونقدر نصلحها وندخلها السباق اللي هيتأورجنايز. ماكيجي قالت له أنا كسبت جاك بالحظ، وأصلا أنا هسيب البلد وهستقر في نيويورك. في نفس اللحظة كان في جورنال في الكراج، وكان في إعلان عن سباق هيتعمل وفي جايزة كبيرة، بس كيفن وماكيجي مهتموش بيه. وأول ما ماكيجي ركبت العربية، هاربي شدت الجورنال عشان ماكيجي تشوف الإعلان. وفعلا خطة هاربي نجحت، وماكيجي شافت الإعلان وشافت مبلغ الجايزة وقررت تشارك في السباق. كيفن قال لها أنا هصلح لك العربية، ولو كسبتي هنقسم الجايزة. بعدها بنشوف ماكيجي وكيفن بيصلحوا في العربية، وبعد أيام قدروا يصلحوها كلها وراسوا عشان ماكيجي تسجل في السباق. بس جاك شافها وبدأ يتريق على العربية، بس ماكيجي ما كانتش عايزة تبين له إنها اللي هتشارك في السباق، وقالت له أنا جيت هنا بس عشان أشجع صاحب كيفن عشان هو اللي كسبك في السباق. بعدها بدأت تصفيات السباق، واللي بيكسب بيتأهل للسباق اللي فيه الجايزة الكبيرة. وهاربي قدرت تكسب كل التصفيات وتأهلت للسباق الكبير. وماكيجي بقى عندها مشجعين كتير وبدأوا يطلبوا منها توقيعها، وعايزين يعرفوا هويتها الحقيقية عشان ماكيجي كانت لابسة خوذة ومحدش كان يقدر يتعرف عليها. وده اللي عصب جاك، وعايز يتأكد إذا كانت ماكيجي هي اللي بتسوق العربية ولا لأ. وفضل يبص في صورتها ومن شعرها عرف إن ماكيجي هي اللي بتسوق العربية. وبالليل ماكيجي راحت عشان تقابل كيفن، وفجأة وصل جات وبدأ يتكلم مع ماكيجي وقال لها ليه ما بتسوقيش عربيتك لوحدك؟ شكلك مختلفة زي جدك. وقال لها جدك هو السبب إن أنا دخلت عالم السباقات ده. ماكيجي اتهربت من السؤال وما حبتش تجاوب، وقالت له لازم أرجع البيت، أنا اتأخرت. جاك قال لها تحبي تسوقي عربيتي وتجربيها؟ وصاحبتنا عجبها الكلام وقبت في عربية جاك وراحت تاخد بيها لفة. جاك استغل غيابها وراح خد المفاتيح وراح على عربية ماكيجي عشان يبوظها وما تكسبش في السباق. وأول ما مد إيده عشان يشوف الموتور، هاربي بدأت ترش عليه زيت، وصاحبنا اتعصب وبدأ يضرب فيها. هاربي زقته بعيد، وفي نفس الوقت رجعت ماكيجي وكانت فرحانة ومتحمسة قوي، وقالت لجاك عمري ما سقت عربية زي بتاعتك. جاك قالها أنا عندي عرض ليكي، إيه رأيك نعمل سباق واللي يكسب ياخد عربية التاني؟ وماكيجي وافقت على عرضه. تاني يوم ماكيجي راحت وصاحبتها وحكت لها عن السباق، وقالت لها محدش من عيلتي يعرف حاجة عن ده. وراحت معاها صاحبتها للسباق. كيفن قال لماكيجي عربيتك فيها مشكلة معرفتهاش. ماكيجي راحت تشوف هاربي، وهاربي كان واضح إنها لسه زعلانة عشان ماكيجي عجبتها عربية جاك. بعدها بدأ السباق بين ماكيجي وجاك، وهاربي كانت ماشية مع عربية جاك لحد ما قدرت تسبقها. بس المفاجأة إنها لما قربت من خط النهاية وقفت وسابت جاك يكسب السباق. ماكيجي اتعصبت عليها وبدأت تصرخ وتقول لهاربي انت عملتيها بالعاني وخسرتيني الرهان. وهنا هيجي جاك وبدأ يتريق على هاربي وقال لماكيجي شيلي الخوذة عشان الناس تشوفك وتعرفك. وفعلا شالكها، وباباها كان بيتفرج وشافها. جاك جاب الونش وشال عربية ماكيجي، وكيفن حاول يمنعه بس صاحبنا صدمه وقال له أنا كنت متراهن مع ماكيجي. كيفن اتصدم وما صدقش الكلام ده، بس ماكيجي قالت له دي الحقيقة، احنا كنا متراهنين. بعدها ركبت مع صاحبتها في العربية وروحوا على البيت، وصاحبتها بدأت تشجعها وقالت لها النهاردة كنت جامدة قوي في السباق، ولازم ترجعي تتسابقي تاني عشان انتي بتحبي الموضوع ده. وبالليل ماكيجي راحت لجاك عشان ترجعي عربيتها، بس جاك قال لها اتأخرتي، عربيتك دلوقتي في عرض تكسير العربيات. ماكيجي راحت للمعرض ودخلت للمدير وطلبت منه يرجع عربيتها، بس صاحبنا قال لها ما عنديش حل. وبدأ العرض ودخلت عربية عملاقة عشان تهرس هاربي. ماكيجي طلبت من صاحبتها تلهي الحارس ودخلت حلبة العرض وقربت من عربيتها، وقالت لها أنا رجعت عشانك وإنتي لازم تقاومي. هي بتكلمها كانت العربية العملاقة قصداها، بس من حظها دخلت هاربي وأنقذتها وخلت ماكيجي تركب فيها، ورمت السواق اللي كان راكب فيها. ماكيجي بدأت تسوق فيها وقدرت تنقذها من باقي العربيات، وفي الآخر حطمت العربية العملاقة وخرجت من حلبة السباق. وقصدت على طول كيفن، وأول ما شافها عرف إن عربيتها رجعت. تاني يوم جاك كان بيتكلم مع صحفي،
واتصدم لما شاف عربية ماكيجي جاية تشارك في السباق، وراح لمساعده وبدأ يلومه عشان قال له إن عربيتها اتحطمت ومش هتشارك في السباق. في اللحظة دي المتسابقين ركبوا عربياتهم عشان يستعدوا للسباق، وبدأ السباق وبنشوف عربيات كتير في الحلبة وماكيجي ماشية وبتسبق فيهم واحدة واحدة، بس اتفقوا عليها وحوطوها في النص عشان ما تسبقهمش وتكسب. وماكيجي سمعت صوت في العربية وقالتها لباباها، وباباها قال لها متخافيش انتي سواقة محترفة، وبدأ يشجعها. وماكيجي اتشجعت وقدرت تخرج من وسط العربيات اللي سدوا عليها الطريق. وهنا هربية حصل فيها مشكلة وماكيجي قالتها لكيفن، ومن حظها وصل وقت الصيانة وكل العربيات وقفت عشان يصلحوا الأعطال. وكيفن قال لماكيجي العربية ممكن ما تكملش معاك السباق، وماكيجي سمعت كلامه وقررت تقف السباق، بس هاربي عملت العكس واتحركت بيها عشان تكمل السباق. ماكيجي فضلت تتقدم في السباق لحد ما وصلت لجاك، بس جاك ما صدقش وبدأ يضرب في عربية ماكيجي عشان يخرجها من السباق، وفي لحظة حب يضربها في الحيطة، بس ماكيجي فضت عليه وصاحبنا خبط في الحيطة والعربية اتقلبت بيه. وهنا ماكيجي كملت طريقها لخط النهاية وقدرت تكسب السباق. ما صدقتش إنها فعلا كسبت السباق، وخرجت عند الجمهور اللي كان كله بيشجعها، وجه باباها وحضنها وكان فرحان هو والفريق كله عشان أول مرة يكسبوا سباق. ماكيجي قررت تهتم بعربيتها وتعتني بيها من كل النواحي عشان بقت عزيزة عليها قوي وقادرة تحقق حلمها. وهنا بنوصل لنهاية الحكاية.